السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة الخميسية بوصفة جديدة وفيديو جديد. كنقدم لكم عصير الخروب اللي صحي وعنده فوائد كتيرة، اللي منها كتقلل نسبة الكوليسترول في الدم، كيساعد على فقدان الوزن، مضاد للجراثيم والحساسية، وكيعالج السعال. لكن يستحسن ناكله مباشرة باش نستفدوا من الفيتامينات اللي فيه. كنحتاجو 250 غرام ديال الخروب، 200 غرام سكر حبيبات، لتر ونصف تاع الماء. نحاولو نهرسوه إلى قطع صغيرة بالموس أو بيدينا. أهم شي هو نحيدو هداك العظم اللي كيكون في الوسط، هو في التقطاع ديالو كيكون صعيب. المهم غادي نحاولو معاه. هنا دابا قطعنا كلشي، فحصلنا على هاد الكمية هادي. وهنا العظم اللي لقيناه لداخل. وفوق النار غادي نديرو السكر يذوب مع الخروب. زدنا الخروب اللي قطعناه صغير للسكر، ونخليو على نار مهيلة حتى يذوب السكر وينسجم مع الخروب. التخليط المستمر، ما نحبسوش على التخلاط. غادي نزيدو نصف كمية ديال الماء. غادي يتحجر لينا داك السكر، ولكن ما تخافوش، مع المدة غادي يذوب. غير تردوا بالكم من تخوي الماء، تبعدوا وجهكم على النار. الماء والسكر انسجموا مع بعض. دابا غادي نطفيو النار ونخليوه يبرد باش نطحنوه. هنا من بعد ما برد غادي نطحنوه في الخلاط الكهربائي، ونزيدو عليه نفس الكمية ديال الماء اللي بقات لينا من الاول. ما طحناه غادي ناخدو واحد المصفاة ونصفيوه.
من بعد ما صفيناه هذه هي البقايا اللي بقات لينا. هذا هو القوام ديال هاد الكمية د الخروب، كيجي شوية تقيل. بالنسبة لكم إلا بغيتوه خفيف غادي تزيدوا ليه الماء. نتمنى تجربوه ويعجبكم.